قلت لك اسيدي دابا الدري صغير ماشي في المنطقة ديالو يخلص وما كيخلص، وملي كيوصل للدراكي في الطريق كيقول ليه الدري علاش ما عطيتيه ورقة؟ كيقول له ودي راه الدري ما كتخلصش عليه، صغير، قال لك يلاه عنده عامين وما يمكنش تخلص عليه. اش كيدير هو؟ كيقول لي انا غندير خدمتي، عندي 5 البلايص شادينهم مواتهم قدامهم، فعلا الكار مريقل فيه 50 بلاصة، ولكن دوك الدراري كيحسبوهم زيادة للشيفور، كيخلص 700 درهم لهذا البلاصة، وهو خدامها ب 20 فرانك طنطان هنايا. علاش؟ والدجاجه مشقوقه على حساب ال patron كيحسبوها عليه هو، ال pneu ميت كيحسبوه عليه هو. الشيفور خدام بحالي بحالك، داك الا بغيتي تقيد قيد مول الكار ماشي لي انا غير شيفور، فهمتي؟ وملي كيوقع شي حاجة كيقولوا الشيفور، الشيفور راه ما عليه والو، الشيفور راه كيغوت حتى هو بحالو بحال المواطن، صايب ليا دير ليا فعل ليا، وزايدون من داكشي كله مضرور. واش دابا كيقعد هنا في القهوة 4 ايام 5 ايام عاد كيعيط عليه واحد يقول ليه دير واحد ال voyage، ملي كيدير voyage هو غادي غير ب 20 فرنك، وكيلقى الدراكي كيقول ليه عندك 4 البلايص، هو غير موقد ماشي رسمي ما حتى شي حاجة. هذا هو علاش الشيفورات داروا الاضراب باش يكون لهم الحق ديالهم، يكونوا معفيين من هاد الحوايج اللي قلنا دابا، ومن المطالب ديال الكار. ما عنده تقاعد، ما عنده والو، بحال قلتي جبتي شي مول كروسه قلتي ليه زياد الخضرة ديالي لعند الطوموبيل، صافي هادشي اللي كاين. وتا مساكن تقهروا ما تلاوش بغاو يخدموا. خص وزارة النقل والدولة وشي حاجة دير لهم الحل. مضرورين الناس اصاحبي، مضرورين. والسيد كريم 120,000 فرنك ومشى دار voyage ب 20,000 فرنك وقيدو ال gendarmerie كيقول ليه 700 درهم من البلاصة، الا كانوا 5 البلايص شحال هادي؟ هما الدراري صغار وقيدوا على الدجاجة، الدجاجة ديال ال patron اللي قيدوا مول الكار، يشد ال carte grise ديال مول الكار، يشد الوراق ديال مول الكار، وما داك الخدام ما عندك ما دير ليه. مكربسين الشوافر مزيان، مكربسين بالمعلقه الكريمة، وزايدون الطرقان ما عندنا شيء. دابا بحال وقيت الشتاء الكار الا تكروازيت معاك انت ياك chargé عندك رموك عندك 40 طون، كدير لي الضو كتقول لي خرج، ديك شوية اللي نخرج باش يكون تسامح بيناتنا. كنتكا كيقولوا حكا راه تكا الشيفور، الطرقان ما عندناش. واش هذه طريق من هنا للصحراء؟ واش هذه طريق من هنا لزاكوره؟ يلاه l'autoroute الدار البيضاء هنا ما كاين شيء. اهلا بخير ساليك، هادشي اللي عطا الله ولد عمي. تبارك الله عليك السيدي. وراه من البارح هو حابس. لا كملتيهاش. عندي دابا 4 البيرميات ما باش نخدم بها. علاش؟ على بحال هاد القضية، عندي الرموك وعندي الطوموبيل وعندي الكار، شتا عيطو خدمت كورتي صافي. علاش انا غادي نمشي نتكرفس على برا؟ انا دوزتهم في 2000، من 2000 لدابا خصني نخدم صحيح، ولكن مع من غتخدم وفين غتخدم؟ وبحال هاد الخدمة بلاش منها، اللهم نعيط غير قول 100 مراك الدار البيضاء ندي واحد 400 ولا 600 ولا نخدم انا في الشيفور. بديت تشوف ال permis ديالي هو عندي دابا حاليا. عامر غتخدم، ما كاين مع من تخدم. يعني الباترونات مخسرين ال marché، ما كاينش الحريفيه، ما كاينش ال patron اللي هو حريفي. ما كان غير كعور وعطي العور من الفوق حتى لتحت صافي، ما كاينش يحرط بك تدعيه ويقول لك سير في حالتك. علاش انا ما نخدم صحيح؟ انا نخدم صحيح، شتا عيد غادي نمشي غنتقيد نعمر غير بالبروسيات، اللهم نريح في حالتي. ما كان وشحال من شيفور ما بغاش يخدم على بحال هاد القضية هادي. واش غادي نخرج انا عند الجدارميه قيدني على والو؟ الظلم هكاك، الظلم عرفتي شنو هو الظلم؟ الظلم بعينيه ونقول انا فما بغاو. يلا حياك الله. تبارك الله عليك السيدي.